يحظى قطاع الزراعة في ولاية بجاية بمكانة هامة في الإنتاج الفلاحي لما له من دور في السوق المحلية من إنتاج الزيتون، التين وكذا تربية النحل، كما تعد الرائدة وطنيا في إنتاج اللحوم البيضاء وإنتاج البيض. Je pense que Béjaïa est quand même à se placer un peu au-devant de la scène sur le plan agricole. Il n'y a pas uniquement ça. Nous sommes les premiers producteurs sur le plan oléicole. Nous avons aussi de l'aviculture. Nous sommes classés quand même 3e au niveau national en production d'œufs et de poulets. Nous sommes quand même assez bien placés. تتوفر بلدية أميزور بولاية بجاية على أكبر الضيعات الخاصة بإنتاج بيض الاستهلاك، وتعد المزود الرئيسي للسوق المحلية من هذا المنتوج. التعاونية الفلاحية العماري عينة على المستثمرات الناجحة في تربية الدجاج البياض في المنطقة. Produisons jusqu'à 25 millions d'œufs annuellement. Donc c'est quelque chose de très considérable. Donc c'est vrai, ces 10 dernières années, la filière avicole a connu une amélioration assez importante. Et bien sûr, ce qui justifie qu'il y a le produit la production sur le marché, soit en matière de poulet de chair ou d'œuf. La société Avilam La Marie, donc elle est classée parmi, c'est la première à l'échelle de la commune d'Amizour, je peux dire parmi les 10 premières à l'échelle de Wilaya. Donc c'est vrai, avec le nombre d'effectifs, les effectifs soit en matière d'emploi, la création d'emplois qui avoisine les 30 personnes employées dans ce complexe avicole, si j'ose dire. En même temps, les moyens de production dont ils en possèdent, sincèrement, c'est quelque chose de très encourageant. Et en même temps, tout ce qui est de facteurs de production, soit la poulette, soit la production d'œufs. Mais quand même, c'est un producteur potentiel. تربية الدواجن من أصعب المهن لما تتطلب من جهد كبير ورعاية دقيقة. أول الخطوات تتمثل في التعقيم لعدم نقل البكتيريا، وكذا توحيد لون اللباس داخل المجنة لتجنب إرهاب الدواجن. هذه الحظيرة لتربية الدواجن تتسع ل50,000 دجاجة موزعة على 50 بطارية أو قفص يضم كل واحد منه 20 دجاجة. وهي مزودة بمكيف للهواء يعمل بنظام آلي للتحكم في درجة الحرارة وكذا للتقليل من مشاكل التهوية والروائح الكريهة. الكراج هذا مهيأ سي اوتوماتيك كلش، لا تمبيراتور طابط يحبسوا، تسخن شويه الحاله ينوضوا اوتوماتيك، الليمفيكاتور ثاني يمشي اوتوماتيك. عندنا لي بياج دو لوميير هذه باش ما تدخلش الضوء، باسكو لو كتدخل الضوء من برا يكون البيكاج، هذه تاكل هذه. عندنا هذو ما يدخلش، راك تشوف فيه الريح يدخل ومن الضوء ما يدخلش. نحطوه في البوسان دان جور، ولا تمبيراتور لازم تكون 35 34 37 دغري، لازم درجة الحرارة نتاع بين 34 حتى 37 درجة. بوندون اون سيمان ابري طابط حتى تجي نورمال. ابري ان موا نديرو ترونسفير، باسكو يكونوا لي كاج معمرين بزاف كي يكونوا بوساده، نديرو ترونسفير نهبطوا لهنايا ونزيدو نطلعوا الفوق. تربية الدواجن تتطلب رعاية دقيقة ومتابعة طبية لتفادي انتشار الأمراض، فلهذا يتم تلقيح الدواجن عن طريق الماء الشروب. pour préparer le vaccin دونك لازم الماء تاع صوندا، ما فيش لو جافيل، باسكو لو جافيل
الفاكسان. بور بريباري دونك نديرو شويه الماء ونديرو الحليب لحظه هذاك بور بروتيجي الفاكسان. سي 2 غرام بار لتر دو. بور بريباري دونك نديرو الماء وحليب ابري ندخلو الفاكسان نفرغو القرعات لداخل والفاكسان لازم تحل داخل الماء سينو يروح هكذا لازم تغطس القرع. الفاكسان دونك الفاكسان كيجي في لي كوندويت عندك لي بان لي باكاو هاك الفاكسان حق لهنايا دروك يلحق لهنايا يروح في لي كوندويت. هاك الدجاج شربوا الدجاج مجنة العماري مصممة وفق المعايير الدولية، تتوفر على معالف ومشارب آلية تسهل من عملية التعبئة، التفريغ وكذا التنظيف. لا ليمون تجي اوتوماتيك، تجي سيتارنا تفرغ السيلو والسيلو يجبد من لافيس راهم من تحت داخل لي فاكو هذاك ومن بعد تفرغ تعطيهم الدجاجه. لا كونتيتي سويفون لاج تاع الكولات وحده كيفاش سويفون لاج شاك سيمين تطلع بالاخر لا كونتيتي نتاعو كي تدخل تبدا من 9 غرام ودرك راهي لا ديزيام سيمين راهي في 57 غرام بوسه واحده حتى 18 سيمين. أما الزرق أو فضلات الدجاج المتساقط من البطاريات فيجمع في حوض خاص يتواجد تحتها ليسحب بواسطة كاشيط يعمل بمحرك أوتوماتيكي. دوك النيتواياج كاين نيتواياج سي اوتوماتيك شاك 4 ايام نيتوايي غنمشي تغسلو سي اوتوماتيك افيك لي طابي هادو يروح حتى لتحت والطابي يخرج ديريكت رومورك ونخرجوه. رغد هذه الدواجن يأتيها من مستودع العائلة، أين يتم تحويل المادة الأولية المتكونة أساساً من الذرة والصوجة إلى علف يناسب عمر الطيور. تضم هذه المستثمرة الفلاحية كذلك على مستودع لإنتاج البيض بطاقة مقدرة ب9000 بيضة يوميا. يتم تجميع البيض بواسطة أحزمة ناقلة تقوم بسحبها بطريقة هادئة دون إزعاج الدجاج. رانا نجمعوا زورات في البيت سيستم اوتوماتيك راماساج اوتوماتيك.
لي كونديسيون تاع ليلفاج هنايا سي بريسك ميم الفوق على السخانه وعلى الضوء عنده ثاني 16 في النهار 16 سوايع على الضوء دونك تريح 8 سوايع والسخانه ثاني عندنا سيستم يدوروا في الفونسمون ولي فونتيلاتور من تحت. كما أن هذه العملية تقلل من نسبة البيض المكسور لتعبأ بعد ذلك في أطباق كرتونية موجهة نحو السوق. رغم كل الإمكانيات المتوفرة في هذه التعاونية الفلاحية، إلا أن عراقيل عدة تقف أمام طموح مسيرها لتطوير الإنتاج. كما تعرفوا الفلاح يعاني من مشاكل كبيرة واللي هي بريميرمون لا ماتيير بريميير، عندنا المايس والصوجا. من 2008 الآخر من 2008 كي تيفونسيوني الحكومة حتى اليوم الحكومة ما شفتش الفلاح ما حكمش لا سيفونسيون هذاك. الفلاح ما يلحقش والو. انا واش نقول لو كان يشوف سيد الوزير الفلاحه لو كان يبدلوا لا ميثود تاع لا سيفونسيون هذه وين تلحق الفلاح ديريكت. وعندنا مشاكل ثاني في الاخر لي زالفيول تاع البيت كانوا 300 دينار الباكي ودرك ولاو 2000 دينار وما كاين نهارات ما نلقاوش واش نجمعوا. عندنا مشكل ثاني لابوراتوار داناليز باش نديو لا بولات بعد لي زاناليز حتى نديرو حتى تيزي وزو نطلبوا باش يديروا لنا لابوراتوار هنا في الجايه. هي مشاريع تنموية ذات مستقبل واعد للاقتصاد الجزائري بإمكانها توفير الاكتفاء الذاتي في هذه المادة الحيوية لولا العراقيل البيروقراطية التي تقف حجر عثرة أمام طموح مسيري هذه التعاونية الفلاحية، وهي وضعية يعيشها العديد من فلاحي المنطقة، ما لا يسمح بتنويع المنتوج وتطوير الإنتاج وكذا دخول مرحلة التصدير.